حنان زناتي شاعرة عامية من مصر في إطار مبادرة كل يوم شعر تحت رعاية لجنة الشعر بالمجلس الأعلى للثقافة. كانت أول مرة تشوف الكون من غير ألوان ونزاح الماسك اللي مداري الوحش الساكن في الإنسان. النية الصافية مش الشافع تزرحنا تطرح ألوان بالمنطق، هل تضمن جنة من دون أحزان؟ والفكرة الساذجة المتعادة نوع من الإدمان، طرح الدمع الزايد دايما بيكون فسدان. وقعت في الواقع مش في الفخ، والشرب بيضرب في المليان راح تتسند على الماضي. أبو درع صفيح ده أكتر حد مأمناله، سيفه مخبيه خوفا منهم مش حبا فيه. معروفة القصة ومدروسة، ليه الحلفان؟ طرح الدلع الزايد دايما بيكون فسدان. ومصيبة جرجر في مصيبة، والخيط مجدول من فخ الصنع، ونول الخزلان بينقط دم من صاحب دمع. تتلفت فبتلقى المدفع، تستنجد بأيديهم تدفع، وبعيد من بره بيتظاهر في معد ومدان سندوها مش قلتم اخوات. فيلموا في باقي الفرحة اللي بيساعدوها، ورقص الداير فوق بصتها يقويها. تمثيل بالجثة وبالمعنى، البكرة الصورة تجمعنا اخوات من تاني على الحلوة، وبس احنا جلن مدت ايدها يغنوا لها، انجعت ياكلوا ايدولها، لو سهرت تعبت او ماتت احلمهم تنلها الاحزان. النوم بيقوم يسأل عنها يعرف مالها يلبس شالها، معلش بتبقى في كل لسان سيرة رخيصة ارخص من خد بالباقي البان. كانت اخر مرة تقول الحق، ده قالت لأ مش محتاجة دعم أو زق، مشموخ الموت حربت في سكوت، والسيرة مقطوعة بتنزف مكتومة الصوت. مركب غرقان والمشهد صامد بيعافر من غير ألحان. الأسوأ قادم مش تحذير، أنا كنت هناك وجيت بسرعة ألف هلاك. نفسي افهم ليه مش كان احسن نخلص بدري. انا خفت عليك فبرجلي بدال مهرب منك جد جري اليك. هل ممكن للصوت المهزوم بصدايف ديك؟ انا ايدي زمان كانت ابطا، ملحقتش اشيل في غمام قلبك، يمكن الحق المره دي واخبي عليك ما تشوفش نهايتك ونهايتي. أو يمكن الخوف اتعود يتحامى في ظلك أو فيك. الأسود قاتل، ده تقرير، الجاي خطير. أنا يوميا باخد في إلام وبسند نفسي وبتسند على حلمي وأقوم، أيوة بقاوم، والجاي خراب لو كان وياك أو وانت بعيد. العهد قديم مكتوب من بدري ومتسطر بقلم ألوان، وأنا طفل كبير لزمن عافر قضيت العمر وأنا مسافر تاه مع إن معاه عنوان. أنا عاوز ألحق والدنيا بتستبدلني خلاص، الطفل العاقل اللي في نفسي قال مش لعب، في كتير أفضل في زمن تاني. الطفل الموجود جوايا من الآخر عايش بيعاني، خوفه من الموت قلق الاحباط وحاجات تانية، بيموت يوميا في الدنيا فبيهرب عايش مش مبسوط، مش عارف فعلا يعمل ايه. لو صرخت رعبه هتحيي الميت من جوه، لو كتر الجري يوصلني العزم لفين، للسكة الواضحة المألوفة ولا في درب العقل اللي اختاره. مش عارف انا مين،
بتعب تأليف، ببذل مجهود أنا في التوصيف. السقف مخيف بلقاه مكسر، أنا خايفة أفتح عين الآه، بهرب وبنام، برسم في الحلم حياة تانية، أو يمكن جنة خدتني في حلمي من الدنيا، واصحى ملاقيش، وبفتح بالمطر المكتوم، الحلم بيصرخ فيا فأقوم اليوم فرصة، والأفراح جاية والألوان جواكي، بس في شكل هموم، فأعافر وفي نفس الدايرة، عشمانة في الأمل المكتوم، عاوز استسلم له وخايفة أسلم للمقسوم، وقطيع الوهم عمال بيقرب ويقرب، وانت معاهم خايفة تلومني، أنا عمري ما هفضل وياهم، الفاتح راح مش باقي منك غير خاتم ووجع وجراح روح وياهم، وانا هفضل وحدي في الدنيا، هفضل أهرب، يمكن أرتاح.